أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى إذا سجى وللآخرة
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما ووجدك ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز يشركون.
يسبح له ما في السماوات